بويلا ابراهيم الخليل، مواليد 1986، رقم la carte 12 122434 GA. انا سيدي معاق، كنطالب بمسائل ديالي قانونيه. كتبت طلب خطي وطلب على حسب الوضعيه، وعطوه المكتب ديال الضبط. المكتب ديال الضبط عطاه السيد العامل. السيد العامل عيط للشيوخ المقدمين، قال لهم: السيدي هذا الشخص بان خصهم ديروا عليه البحث بانه واش كيستفاد ولا لا. داروا البحث، قالوا له: سيدي الشخص المعاق هذا ما يحتاج لا بحث لا والو، المسائل ديالو باينه. اش قال لهم العامل؟ قال لهم: سيدي المعاق ساني له على كارطيه. شدوها سيدي، هذوك اللي وراه داروها في جيوبهم وخلاو المعاق كيضرب 9 شهور، هو كيمشي ويجي، يمشي ويجي، لا كارطيه لا والو. الكاتب العام قال لي: دابا سيدي كاع ما تدخل العمالة بمعنى الكلمه. وانا سيدي مواطن مغربي، الله الوطن الملك. وانا سيدي كنطالب بالمسائل ديالي، متزوج وبنيه وحده وكاري، والحالة حال الله، وراه لا اله الا الله لا.